بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأخوة والأخوات الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نلتقي اليوم إن شاء الله في الجزء الثاني فيما يخص المراجعة العامة اللي درناها على الرياضيات المالية، واللي كنا شفنا في الجزء الأول شفنا لي سويت جيومتريك ولا المتتاليات الهندسية، لي زانتيري سامبل الفوائد المركبة، الفوائد البسيطة، وشفنا لي زانتيري كومبوزي الفوائد المركبة، شفنا القيمة الحالية والقيمة المكتسبة، la valeur actuelle ou la valeur acquise، capitalisation l'actualisation. وكنت عطيتكم 4 تاع لي فورميل، كنا شفنا دو فورميل في ليزانتيري كومبوزي واللي هما الكابيتاليزاسيون والاكتياليزاسيون لا فالور اكيز ولا فالور اكتيال. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الدفعات المتساويه ولا لي زانويتي. لي زانويتي غادي نعرفوهم ان شاء الله بصفه عامه واختصار. واش هما سون دي فيرسمون ايغو ايفيكتيي ا دي انترفال دي طون ريغولي، هما دفعات متساويه تدفع على فترات منتظمه. هادو هما لي زانويتي ولا الدفعات المتساويه. بون باش نفهموهم احسن وافضل غادي نعطيكم الطابلو وتبعوني. بون غادي نبداو الايغاليتي الاولى. غادي ندو الايغاليتي الاولى اللي تقول لنا الصوم، لا صوم تاع ا بليس ا كي بليس، نديرو لي بوين تاعنا ا كي ان موان ان. هادي واش تقول لكم؟ هادي هنا كي تشوفوا هاد لا صوم ولا هاد الايغاليتي واش تقول؟ هادي سيتين اذا كان كي هنايا، اذا كان كي ديفيرون دو ان، هادي سيتين سويت جيومتريك. لو بروميي تيرم تاعها ا ولا ريزون تاعها كي، متفقين معايا؟ بون الا كانت هادي سيتين سويت جيومتريك غادي نديرو لا صوم تاعنا ملتيبلي بار كي. غادي نديرو لا صوم تاعنا كي ملتيبلي بار صوم واللي تيغال، ونديرو كاع لي تيرم تاعنا ملتيبلي بار كي اللي تعطينا هنا ا كي بليس هنا ا كي بليس، نديرو لي بوين تاعنا هنا ا كي ان موان ان بليس ا كي ان غادي نديرو ليغاليتي 2 موان ايغاليتي 1. ليغاليتي 2 هادي موان هادي ايغاليتي 1، واللي غادي تعطينا كي اس موان اس ايتيغال. غادي كي ندير ا كي موان ا كي غادي تمشي معاها تعطينا 0. ا كي ان موان 1 موان ا كي موان 1 تمشي معاها، واللي تعطينا ا كي ان موان ا. متفقين معايا؟ غادي ندير دوك اس اون فاكتور. واش يعطيني كي ندير اس اون فاكتور؟ يعطيني اس ملتيبلي بار كي موان 1، وندير ا اون فاكتور واللي تعطيني هنايا تعطيني ا ملتيبلي بار كي بويسونس 1 موان 1. متفقين معايا؟ دوك باش نحوس على اس ندير هادي كي ان موان 1 ديفيزي بار كي موان 1، واللي تعطيني هنا اس ايتيغال ا، واللي ندير هنا كي بويسونس 1 موان 1 سير كي موان 1. هادي هي لا فورميل تاعي، واللي تعطيني هادي سيتين سويت جيومتريك. لو بروميي تيرم تاعها فيها ا ولا ريزون كي. متفقين معايا؟ دوك غادي نديرو مثال باش تفهموهم احسن. غادي نبداو اكزومبل واللي ندو هنا اس ايتيغال 100 بليس 100 multiplié par 1,05 plus 100 multiplié par 1,05 puissance 2 plus 100 multiplié par 1,05 puissance 3، واللي تعطيني المجموع تاعهم هنا. هذا تعطيني هنا المجموع تاعهم، يعطيني كي نديرها بالحسبه ماشي لا كالكولي سيونتيفيك يعطيني 431,01. هذا المجموع تاعهم. كي نديرو المجموع تاعهم يعطيني هذا المجموع. وندير كي ندير دوك عندي هنايا لو بروميي تيرم تاعي 100 ولا ريزون عندي 1,5، غادي ميتيبليي لا صوم تاعهم ميتيبلييها بار لا ريزون تاعي واللي هي 1,5، واللي تعطيني هنايا 1,5 multiplié par S واللي تعطيني 100
multiplié par 1,05. multiplié le premier terme est multiplié par la raison. Vous voulez t'atteindre 100 multiplié par 1,05 multiplié puissance 2 plus 100 multiplié par 1,05 puissance 3 plus 100 multiplié par 1,05 puissance 4. Vous voulez atteindre المجموع تاعهم يعطيني 452,56. 452,56. Donc غادي ندير égalité 2 moins égalité 1. غادي ندير هادي moins هادي واللي تعطيني هنايا 1,05 اس moins اس. هادي تمشي مع هادي، هادي moins هادي تعطيني 0، هادي مع هادي تعطيني 0، هادي moins هادي تعطيني 0، تعطيني هنايا 100 multiplié par 1,05 puissance 4 moins 100. تفكر معايا، تعطيني هادي moins هادي، وهادو كاع يمشيو، هادو مو هادي تعطيني 0، هادي مو هادي 0، هادي مو هادي تعطيني 0. هنا غادي ندير اس اون فاكتور. واش يعطيني؟ يعطيني اس puissance multiplié par 1,05 moins 1. واللي تعطيني هنايا ندير 100 اون فاكتور، واللي تعطيني 100 multiplié par 1,05 puissance 4 moins 1. كي ندير 100 اون فاكتور نكبر لكم هنا. دوك باش نلقى اس ندي هادي، ندي 100 multiplié par 1,05 puissance 4 moins 1 sur هادي 1,05 moins 1. واللي تعطيني كي نديرها نحسبها بالماشينه كالكيلي تعطيني 400. نخرج في النتيجه هذه 431,01. نخرج في النتيجه هذه، النتيجه هذه. اتفقوا معايا، هذه غير باش نفهمكم لي زانويتي تاعنا كيفاش نحبسوهم. وهذه هي لا فورميل تاعهم، واللي هي اس est égal à multiplié par q puissance n moins 1 sur q moins 1. هذه هي لا فورميل تاعنا. دوك غادي نفوتو لي زانويتي تاعنا. كي نفوتو لي زانويتي تاعنا بون غادي ندو حنايا، غادي ندير لكم هنايا شيما، ندير شيما. بون عندنا انويتي كونستانت ا. غادي نكالكيليو لا فالور اكيس تاعنا، لا فالور اكيس تاعنا بار ان بيريود تاع انويتي كونستانت ا immédiatement après le dernier versement. نطراسيو لو شيما تاعنا كيما هاك، غادي نطراسيو لو شيما تاعنا كيما هاك. هذا هو لو شيما تاعنا. غادي ندير هنايا 0، هنا 1، هنا 2، هنا 3، هنا ان moins 1، وهنا ان. هادو لي زانويتي تاعنا، ها الاولى، ها الزوجه، ها التروازيام، هذه تاع ان moins 1 وهذه تاع ان. متفقين معايا؟ غادي نكالكيليو لا فالور اكيس تاعنا immédiatement ابري لو ديرني فيرسيمون. هنايا غادي نكالكيليو هنايا، غادي نطراسي لكم لا فالور اكيس. غادي نكالكيليو لا فالور اكيس تاع هذه تاع ان moins 1، لا فالور اكيس تاع لا تروازيام، تاع لو دوزيام انويتي، وتاع لا بروميير انويتي. متفقين معايا؟ بون غادي نحطو لا فورميل تاعنا واللي هي في ان est égal à plus a multiplié par 1 plus i plus a multiplié par 1 plus i puissance 2 plus a multiplié par 1 plus i ويهرب لي السيلو هنا i puissance n moins 2
plus A multiplié par 1 plus I puissance n moins 1. هنا باش نكالكيلي لاسون تاعهم ولا لا فالور اكيس تاعهم. متفقين معايا؟ دوك غادي نكالكيليهم بلا فورميل اللي خرجناها الاولى تاعنا واللي لا فورميل تاعنا واللي هي اس ايتيغال ا multiplié par q puissance n moins 1 sur q moins 1 واللي تعطينا Vn est égal à حنا كي هي لا ريزون تاعنا، لا ريزون تاعنا هو لانتيري ولا لو طو دانتيري واللي هو 1 بليس اي. متفقين معايا؟ راكم متفقين معايا ان شاء الله تكونوا فاهميني. واللي تعطيني هنايا 1 هذه هي الكي تاعي بليس اي puissance n moins 1 divisé par qui divisé par i. استغفر الله يا ربي سمحوا لي نقولها divisé par i. divisé par i. i هي 1 moins i. هنا q moins i هي لا ريزون moins 1 واللي تعطيني هنا اي. هنا 1 موان اي والكي تاعي هنايا 1 موان 1 بليس اي. كي ندير كي موان 1 تعطيني اي. هذه هي التروازيام فورميل تاعنا لي زانويتي. هذه هي التروازيام فورميل تاعنا. بون نزيدو نكملو باش نفهموهم احسن. غادي نبدو درك مثال، نبدو اكزومبل. ندو اكزومبل. بون في ليكزومبل تاعنا عندنا سي انويتي ان سي انويتي ا تاع 10000 دينار. لو طو تاعهم هو لو 7%. عندنا لو طو 7%. غادي نكالكيليو ان 6. غادي نكالكيليو ان غادي نكالكيليو V6 immédiatement après le dernier versement. وغادي نكالكيليو V8 حوسو على V8 وهي 2 ans après le dernier versement. غادي نكالكيليو لا فالور اكيس تاعنا après immédiatement après le dernier versement ونكالكيليو لا فالور اكيس تاعنا 2 ans après le dernier versement. غادي نشوفو دوك لا فالور اكيس في لي زانويتي تاعنا واللي شفنا لا فورمي تاعها الاولى هذه اللي وريتها لكم. في ان ايتيغال ا 1 بليس اي puissance n moins 1 sur i. V6 غادي نكالكيليوها بلا فورمي تاعنا. V6 ايتيغال 10000 multiplié par 1,07 puissance 6 moins 1 sur 0,07 واللي تعطينا 71000. غادي نحطو لا فورميل تاعنا. غادي كالكيليناها بلا فورميل تاعنا واللي هي لا فورميل تاعنا V1 est égal à 1 plus i puissance n moins 1 sur i. هذه هي لا فورميل تاعنا اللي كالكيلينا بها V6. دوك راه عندنا 2 ans après le dernier versement. حنا لا فورميل تاعنا غادي نديرو الشيما تاعنا باش تفهموا لا فورميل تاعنا وين تدينا. هذه غادي نديرو الشيما تاعنا باش تفهموني احسن. هاهي دي 6 هنا 0 وهنا 1. هنا عندي 10000 وهنا عندي 10000 وعندي 10000 سي انويتي تاع 10000 غادي تديني حتى لهنايا. لا فورمي تاعي تديني حتى لهنايا. دوك غادي نكالكيليوها على 8
دوك لا فورميل هادي تديني حتى لهادي لا فورميل تاع في ان ا 1 بليس اي بويسونس ان موان 1 سور اي تديني حتى في 6 حتى لهنا حتى للسيزيام حتى للسيزيام تديني حتى لهنايا. دوك خصني كالكيليها 2 ans après le dernier versement. 2 ans après le dernier versement. الأولى تديني immédiatement après le dernier versement. دوك باش نكالكيليها في هادي اللي نصيبها هنا multiplié par 1, par le taux تاع 7% وعلى 2 ans. بلا فورميل تاع لي زانتيري كومبوزي واللي نحط درك في 8 باش تفهموهم احسن. غادي ندير في 8 ندير لا فورميل اللي غادي تديني حتى immédiatement après le dernier versement واللي هي في 6 واللي ندير هنايا 10 000 multiplié par 1,07 puissance 6 moins 1 sur 0,07 اللي نصيبه multiplié par 1 plus 0,07 puissance 2 خاطر عندي 2 ans. Oui عندي 2 ans après le dernier versement. هذا هو لو بون ريزونمون تاعنا باش في لي زانويتي تاعنا واللي تعطيني نورمالمون تعطيني 81000 كي تحسبوها باش نكالكيلي تعطيني 81898,02 ولا نديرو هذا اللي صبنا في الاول 71532,90 multiplié par 1,07 puissance 2. نظن باللي مفهوم ان شاء الله تكونوا فهمتوني. بون خوتي نفوتو للتروازيام اكزومبل تاعنا. لو تروازيام اكزومبل تاعنا عندنا فيه 8 انويتي 8 تاع لي انويتي 8 انويتي متفقين معايا. بون عندي 2 انويتي فيهم 10,000 دينار 10,000 2 انويتي الاولى فيهم 10,000 دينار. عندي لي 3 انويتي اللي موراهم فيهم 15,000 دينار وعندي لي 3 انويتي اللي موراهم كاع فيهم 20,000 دينار. هادو كاع 8 انويتي افيك ان طو تاع 5%. بون غادي نكالكيلي في 10 تسمى 2 ans après le dernier versement تاعي تاع 20,000 après le dernier انويتي تاعي 2 ans في 10 هي اللي غادي نكالكيليها. بون باش نفهموهم احسن غادي نحطو الشيما تاعنا. الشيما تاعنا هذه هي نديرو الشيما تاعنا هذه هي الشيما تاعنا. بون هنايا عندي 0 عندي 1 و 2 عندي ال 1 و 2 2 انويتي فيهم 10,000 ها هي 10,000 عندي 3 تاع لي زانويتي فيهم 15,000 3 و 4 و 5 عندي 3 و 4 و 5 فيهم 15,000 وعندي 3 انويتي اخرين واللي هما 6 و 7 و 8 6 و 7 و 8 فيهم 20,000 هادو ثلاثة هادو زوج الوالا 3 الوسطانيين والثلاثة توالا متفقين. نضرب لكم متفقين معايا راكم فاهمين. غادي نكالكيلي انايا هنا ديزيام في 10 نكالكيلي في 10 تاعي واللي هي 2 ans تسمى 9 و 10 كالكيلي هنايا لا فالور اكيش تاعي. نكبر لكم هنايا نهودو دوك هادو زوج وهادو 3 وعندي عاود هادو 3 نكالكيليهم حتى لهنايا لا فالور اكيش تاعهم حتى الفي 10. بون باش نكالكيليهم دروك في 10 ايتيغال خاصكم تركزوا معايا هنايا في 10 لا فالور اكيس تاعي ابري 10 ans شا تقول 10,000
تاع زوج الوالد 10000 ملتيبليي par 1,05 puissance 2 moins 1 sur 0,05. هذه وين تديني حتى لهنا كالكيلي لا فالور راكيس تاع 2 زون هذه حتى لهنا. الزوجين عاودك عندي 3 زون هذه هنايا. دوك هادي من 2 زون حتى ل 10 زون شحال عندي؟ عندي 8 طون بليس 1,05 ملتيبلي بار 1,05 بويسونس 8 خاطر عندي 8 طون من 2 زون. هادي تكون تديني حتى لهنا حتى الديزيام. وهادي هذوك وتبقى لي 8 طون ندير 1 ملتيبلي بار 1,05. نظن بلي راكم فاهميني بليس لا سيري الدوزيام سيري تاعي واللي هي تاع 15000 multiplié par 1,05 puissance 3 moins 1 divisé par 0,05 اللي نلقاه multiplié par 1,05. شحال عندي؟ عندي 5 من 10 حتى لهنا حتى 5 عندي 5 puissance 5. عاودك بليس troisième série تاعي تاع 20000 multiplié par 1,05 puissance 3 خاطر فيهم 3 زون moins 1 sur 0 divisé par 0,05 اللي نصيبه multiplié par 1,05 puissance 2 خاطر عندهم 2 زون. هذه هي لا فورميل تاعي باش نصيب في 10. نقول لي راكو فاهميني. واللي تعطيني في 10 إتيغال 160000 كي كان نحسبها بالماشينه كالكيلي سيونتيفيك تعطيني 160152,61 دينار. هذه هي لا فاليراكيس تاعي تاع وي انويتي بصح لي مونطون ديفيرون. عندي لا بريمير سيري فيها 10000 دينار، دوزيام سيري فيها 15000 دينار، تروازيام سيري فيها 20000 دينار. لا بريمير سيري قعدت عامين وانا نفرسي 10000. الدوزيام سيري هذوك 3 زون موراها وانا نفرسي 15000 وعاودك هذه الدوزيام سيري والتروازيام سيري في 3 زاني توالا 20000 دينار. تما نحسب دروك 10000 على 2 زون واللي تعطيني لا فورمي تعطيني لا فالور اكيز حتى العامين ابري لو ديرني فيرسيمون. وعاودك ثاني اللي نصيبه ملتيبليي بار لو طون على 8 طون خاطر عندي من 10 زون موان 2 زون تعطيني 8 طون. عاودك 15000 على 3 زون اللي ندير لا فورمي تديني حتى لهنايا على 3 زون اللي نصيبه ملتيبليي بار 1,5 موان 5 خاطر من 10 زون موان 5 تعطيني 5. وعاودك التروازيام سيري تديني حتى لهنايا حتى لهنايا حتى لهنا واللي تبقى لي عامين على اللي نصيبه ملتيبليي بار 1,05 بويسونس 2. نظن بلي فهمتوني. واللي تعطيني الطوطال تاعها 162 هذا هو لو بون ريزونمون تاعي في لي زانويتي. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. بون خوتي كنا شفنا لا فالور اكيز دي سويت دانويتي immédiatement après le dernier versement. دونك غادي نشوفوا لا فالور اكتيال دي سويت دانويتي دو فان دو بيريود باش نفهموا لا فورميل تاعنا واللي هي لا كاتريام فورميل اللي غادي نشوفوها. كنا شفنا لا بريمير لو تروازيام فورميل وغادي نشوفوا لا كاتريام فورميل تاعنا باش تفهموها احسن. غادي نعطيكم هنايا لو شيما تاعنا. بون عندنا هنا 0 هنا عندنا 1 هنا عندنا 2 هنا عندنا 3 حتى الآن. هادو لي زانويتي تاعنا ا بون لا فورمي اللي شفناها دروك هادي V1 est égal à multiplié par 1
plus I puissance n moins 1 sur I. هذه لا فورميل اللي شفناها دروك. كنا شفنا من قبل في الدوزيام فورميل تاعنا في لاكتياليزاسيون في لي زانتيري كومبوزي بلي C1 C0 est égal C1 multiplié par 1 plus I puissance moins 1. هذه في الدوزيام فورميل شفناها في الكابيتاليزاسيون اللي غادي نحطوها هنايا. نحطوها هنايا خاطر غادي ناكتياليزيو لي زانويتي تاعنا. واللي نحطو هنا V0 est égal اللي غادي نحط هنا 0 est égal V1 هي V1 تاعنا multiplié par 1 plus I puissance moins 1. هذه لا فورميل اللي غادي نحطوها هنايا. ومن بعد غادي نديرو V0 غادي نحطو لي فورميل تاعنا ونعوضو V1 بهذه. نعوضو V1 هذه V1 نعوضوها بهذه خاطر هذه لا فورميل تاعها واللي تعطينا A multiplié par 1 plus I puissance n moins 1 sur I. ونحطو هذه multiplié par 1 plus I puissance moins 1. متفقين معايا؟ دوك غادي نختصرو هاد لا فورميل تاعنا واللي نحطو هنا V0. كي ندير هنايا باش نختصرها ندير هنا 1 واللي تعطيني هنا I multiplié par 1 تعطيني I A تبقى A multiplié qui dire 1 plus I puissance 1 multiplié par 1 plus I multiplié par moins 1 تعطيني 1 تعطيني 1 moins عاود ندير 1 multiplié par 1 plus I moins 1 اللي تعطيني 1 plus I puissance moins 1. هذه لا فورميل كاتريام فورميل تاعي. نظن بلي فهمتوني. هذه حطيناها V1 حطيناها كيما راهي هنا. وهذه لا فورميل تاعنا باش نخرجوا باش ناكتياليزيو الكابيتال تاعنا اللي شفناها في الدوزيام فورميل تاعنا في لي زانتيري كومبوزي. حطيناها هنا وديناها وعاود اختصرناها. هذه هي لا فورميل اللي وصلنا لها كيف اختصرناها. خاطر كي ندير 1 بليس اي بويسونس 1 ملتيبلي بار 1 تعطيني 1. ومن بعد كي ندير 1 موان بالموان وعاود كي ندير 1 ملتيبلي بار 1 بليس اي بويسونس موان 1 تعطيني 1 بليس اي موان 1. نضرب بلي مفهومه. هذه هي لو كاتريام فورميل تاعنا. بون غادي نشوفو دروك نشوفو ان اكزومبل. شوفوا ان اكزومبل. بون عندنا هنا ان امبرانت كونتراكتي اون ان. نعطيكم هنا ورقه خاويه اللي غادي نرومبورسيوه على 10 انويتي دو 50000 دينار دو شاك انويتي. قال لك لو طو دانتيري تاعه تريمستريال 2%. قال لك كالي لو مونطون دو سي امبرانت. واش لو مونطون تاع هاد شحال القيمه تاع هاد القرض تاعنا. درنا قرض رومبورسيناه بليزانويتي بدفعه ثابته تاع 50000 دينار جزائري افيك ان طو تريمستريال دو 2%. ما هي القيمه الحاليه ولا لا فالور اكتيال تاع شحال القيمه تاع القرض تاعنا اللي غادي نرومبورسيو على 10 انويتي دو 50000 دو دينار. بون غادي نحطو حنا الشيما تاعنا. غادي نديرو هنا اكزومبل. عندنا هنا ان ولا استغفر الله يا ربي 50000 دينار. عندنا لو طو دانتيري 2%. لو طو تريمستريال و ان عندنا 10 تريمستر.
غادي نكالكيليو قيمة هاد القرض واللي هي في زيرو، واللي غادي نديرو هنا 50,000 نحطو لا فورميل تاعنا ملتيبليي بار 1 موان 1 بليس 0,05 puissance moins 10 sur 0,05 واللي تعطينا في زيرو تعطينا كي نكالكيليوها باش نكالكيلي سيونتيفيك تعطينا 449,129,25 دينار. هذه القيمة تاع القرض اللي تحصلنا عليه تاع 449,129,25 دينار. هذه هي القيمة تاع القرض تاعنا اللي رومبورسيناه افيك دي انويتي تريمستريال دو 50,000 دو دينار. بون غادي نشوفو ليكزومبل تزاوج تاعنا، نشوفو الدوزيام اكزومبل تاعنا. لو دوزيام اكزومبل تاعنا شي يقول لك؟ اكزومبل 2 عندنا ان امبرانت ولا ان كريدي افيك ان طو تاع 7% اي 7% تاع 7%. بون رومبورسي على ليد دو 5 انويتي، عندنا 5 تاع لي زانويتي. 1 est égal 5. Le montant تاع لي زانويتي تاعنا 50,000 دينار. 50,000 دينار. بون عندنا الحالة الأولى لو برومي كا تاعنا، لو برومي كا قالك لا بروميير انويتي اي فيرسي دون ان اون. لا بروميير انويتي تاعنا من بعد عام، واللي الشيمة تاعها ها هي. عندنا لا بروميير انويتي، لا بروميير انويتي، بروميير انويتي versé dans un an. Dans un an نديرو لو شيما تاعنا. الحل تاعنا هذا هو، عندنا 0,1 50,000 حتى السانكيام انويتي تاعنا 50,000. غادي ناكتيليزيوه حتى الفي زيرو، حتى لهنا حتى الفي زيرو، واللي نحطو لا فورميل تاعنا في زيرو إيتيغال 50,000 multiplié par 1 moins 1,07 puissance 5 moins 5 puissance moins 5 sur 0,07 est égal. تعطينا كي نحسب الماشينة كالكي تعطينا 250,000. هذه في الحالة الأولى تاعنا، هذا هو القرض تاعنا 250,000 9,87 دينار. $250,000 9 دينار 87 دينار. هذا هي قيمة القرض تاعنا ابري 5 ans. عندنا الحالة الثانية، عندنا لو دوزيام كا، عندنا لو دوزيام كا. لو دوزيام كا قال لك لا بروميير انويتي تاعنا، تبعوني هنايا وركزوا معايا. بروميير انويتي فيرسي دون 3 ans، فيرسي دون 3 ans. غادي نحطو الشيمة تاعنا هنايا. عندنا 1، عندنا 0، عندنا 2،
عندنا 3. منا بدينا نفاسيو بروميير فيرسيون تاعنا 50000 حتى خمسة تاع لي زانويتي. كاين 3 بون نديرهم ديريكت غير 3 4 باش تفهمو احسن. 5 6 عندنا هنا 50000 هنا 50000 وهنا 50000 وهنا 50000. دوك لا فورميل تاعنا وين غادي تدينا؟ غادي تدينا حتى لهنا. لا فورميل كاين اكتيليزيوه بلا فورميل تاعنا تدينا حتى لهنايا. كاين اكتيليزيوه تدينا حتى لهنايا. دينا حتى للدو. حتى للدو دينا حتى لهنايا. وحنا دوك خصنا اكتيليزيوه عاود من الدو حتى لفي زيرو. خاطر ابري تروازيام اني عاد بدينا نرومبورسيو فيه. هنايا في زيرو تاعنا. دوك شي غادي نديرو؟ غادي نديرو في زيرو. هنا خصكم تركزو معايا. غادي نديرو في زيرو ايتيغال 50000 multiplié par 1,1 moins نديرو لا فورميل تاعنا 1,07 puissance moins 5 divisé par 0,07 لنصيبوه multiplié par 1,07 moins 2. شنو عاود نردوه عامين من بعد، خاطر لا فورميل تاعنا هادي تدينا حتى لهنا حتى عام قبل لو بريمي فيرسيون حتى ل 2 زون. ونعاودو نردوه بعامين 2 زون خاطر تبقى لنا غادي تدينا حتى هنا عاود تبقى لنا عامين 2 زون. نعاود نديرو لاكتياليزاسيون تاع عامين واللي تعطينا. نظن بلي راكم فاهميني واضحه المساله واضحه. هذا هو لو بون ريزونمون تاعنا في لي زانويتي 0,63,56 دينار. غادي دوك نشوفو لو تروازيام كا تاعنا. لو تروازيام كا قالك le première version تاعنا le premier annuity versé immédiatement. واللي غادي تعطينا نديرو الشيما توجور نخدمو بالشيما تاعنا. هنايا 0 عندنا 1 2 3 4 5. هادو هما لي زانويتي تاعنا 50000. غادي نختصرهم ندير غير 50 بروميير فيرسيون تاعنا هايلا ايميدياتمون 50000 كانت ايميدياتمون هي ب 50000 هنايا. دوك كي ندير انا لا فورميل تاعي غادي تردني هنا عام قبل واللي هي موان 1. هادي هي في زيرو. هنايا كي ندير لا فورميل تاعي واش غادي ندير هنايا؟ غادي نكالكيلي في زيرو est égal 50,000 multiplié par 1 moins 1,07 moins 5 divisé par 0,07 les multiplié par 1,07 puissance 1. normalement هي 1,07 puissance 1 هي 1,07. خصني نعاود ندير له كابيتاليزاسيون تاع عام خاطر لا فورمي تاعي تزيديني توجور عام قبل.
لا فورميل تاعي عاود ندير له لاكتياليزاسيون تاع عام، ما نديرش ندير كابيتاليزاسيون، ما نديرش لاكتياليزاسيون، نعاود ندير الكابيتاليزاسيون تاع عام. واللي تعطيني نظن بلي راكم فاهميني، ان شاء الله تكونوا فهمتوني. اما المهم مسألة واضحة، الانسان غير يخدم شوية عقله يفهم. 219 خاطر لا فورميل تاعنا توجور تدينا عام قبل لا بروميير انويتي تاعنا. علاش يقول لك لا فالور اكتيال دين سويت دانويتي دو فان دو بيريود. الاولى شفنا لا فالور اكيز immédiatement après la première versement, après le dernier annuité ou le dernier versement. Donc شفنا la valeur actuelle d'une suite d'annuités de fin de période. toujours تدينا عام قبل. واللي تعطيني 219,360 يتحسبوها بماشينة سيانتيفيك 360,56 دينار. سمحوا لي السيلو راه يهرب لي مانيش عارف علاش. 219,000 توجور يهرب لي 219,360,50 دينار. بون غادي نشوفوا لو كاتريام كا تاعنا، الحالة الرابعة لو كاتريام كا. quatrième cas تاعنا لو كاتريام كا قال لك لو بروميي فيرسمون. عندنا لو بروميي فيرسمون تاعنا، premier versement تاعنا dans 6 mois. على 6 mois dans 6 mois. توجور نطراسيو الشيما تاعنا باش نحلوه. بون على 6 mois عندي هنايا موان 1، عاود عندي 0، عندي 1 2 3 4 5. دوك على 6 mois غادي نفيرسيها هنا 50,000. 6 mois قال لك لو بروميي فيرسمون دون 6 mois هاي 50,000. عاودك هنا 50,000، عاودك هنا 50,000، 2 ans et demi عاوتاني 50,000، عاودك 3 ans et demi 50,000، عاودك 4 ans 50,000. 1 2 3 4 5. تسمى على 4 ans et demi كملت لي فيرسمون تاعي. متفقين؟ دوك هنايا كي نأكتياليزيهم هنا غادي تردني 6 mois قبل، ردني هنايا بزاف. كي ندير لها بلا فورميل تاعي غادي تردني 6 mois قبل لا فالور، وهنا خصني نكالكيليها هنا لا في ان تاعي هنايا 6 mois من بعد. في زيرو هنا في موان 6 موان 6 6 mois moins 6 mois. دوك هنا ندير في زيرو est égal 50,000 multiplié par 1 moins 1,07 puissance moins 5 sur divisé par 0,07 d'insébah multiplié par 1,07 ندير له كابيتاليزاسيون تاع 6 mois واللي هي 1 demi puissance 1 sur 2 واللي تعطيني 212,063 دينار
212 000 ستيلو راه يهرب لي 212 0 63,86 دينار. بون خوتي هذه هي لا فالور اكتيال دين سويت دانويتي دو فان دو بيريود، وهذه هي لا فورميل تاعها. وكنا شفنا عاوتاني قبلها لا فالور اكيز دين سويت دانويتي ايميدياتمون ابري لو ديرني فيرسيمون. وهادو هما لي كات فورميل اللي شفناهم، نعاودو نعطيكم ريفيزيون عليهم خفيفا نعطيهم لكم. بون عندنا في لي كابيتو في لي زانتيري كومبوزي عندنا خرجوا السيلو. بون في لي زانتيري كومبوزي عندنا C1 est égal C0 multiplié par 1 plus I puissance 1. هذه capitalisation. متفقين معايا؟ capitalisation. عاودك عندنا C0 واللي هي C1 multiplié par 1 plus I puissance moins 1. هذه l'actualisation ولا la valeur actuelle. actualisation. هادو في لي زانتيري كومبوزي. بون في لي زانويتي شفنا V1 est égal à multiplié par 1 plus I puissance 1 moins 1 sur I. هذه valeur acquise immédiatement après le dernier versement. وعادك شفنا V0 est égal à 1 moins 1 plus I puissance moins 1 sur I. هذه la valeur actuelle. La valeur actuelle, دي سويت دانويتي دو فان دو بيريود. هادو هما لي كات فورميل إلا تحكمنا فيهم وعرفنا نستعملوهم رانا تحكمنا في كل الرياضيات المالية. بون خوتي بقالنا لو ديرني تيتر اللي هو لو طو ايكيفالون لو طو بروبورسيونيل. لو طو بروبورسيونيل معدلات متناسبة والمعدلات متكافئة. المعدلات المتناسبة ولا لو طو بروبورسيونيل ندو لو طو انيال. باغ اكزومبل كان عندنا ان طو انيال إلا ديفيزيناه بار 12 يعطينا مونسيال، ديفيزيناه بار 4 يعطينا تريمستريال، ديفيزيناه بار 2 يعطينا سيمستريال. ما نتوصلوش لنتيجة حقيقية كيما لو طو ايكيفالون. لو طو ايكيفالون يعطينا نفس لا فالور اكيز إذا حولناه إلى معدلات بلو طو بالمعدلات المتكافئة ولا بلو طو ايكيفالون. على سبيل المثال ندو 1 multiplié par 1 plus un taux trimestriel puissance 1 est égal 1 multiplié par 1 plus un taux annuel puissance 1 moins 4. Qui dit 1 multiplié par 1 plus par I هنا T هذه T puissance 1 هذه puissance 1 تعطيني غير 1 خاطر توجور 1 ملتيبلي بار في عدد يعطيك نفس العدد بليس لو طو تريمستريال واللي يعطينا ثاني هنايا 1 بليس هنا انيال puissance موان 1 sur 4. غادي نيكلاطي لو طو تريمستريال تاعي واللي ندينا اي تي est égal 1 plus le taux annuel 1 sur 4 puissance 1 sur 4 moins 1. هذه هي قاعدة تاعنا اللي نخدمو بها. غادي ندو مثال par exemple عندنا un taux annuel IA est égal 10%. باش نخرجه تريمستريال ندي 1 بليس
le taux IT تاعي le taux trimestriel est égal à 1,10 puissance 1 sur 4 واللي يعطيني un taux trimestriel واللي يعطيني 1,10 puissance 1 sur 10 moins 1 واللي يعطيني نتيجة تاع 2,41%. نشوفوا دوك نشوفوه مونسيال اي ام عندي ان طون مونسيال تاع 0,5%. غادي دوك نحولوه لسيمستريال واللي غادي ندي 1 بليس لو طو سيمستريال تاعي واللي يعطيني 1,0,05 puissance 6 خاطر هنا راه مونسيال 6 موا تعطي بويسونس 6 واللي يعطيني 1,05 puissance 6 moins 1 واللي يعطيني 3,04%. هذا هو لو طو ايكيفالون. هذه هي لا فورميل تاعه كيفاش نخدموا لو طو ايكيفالون، كيفاش نخرجوا لو طو ايكيفالون تاعي. ان شاء الله خوتي تكونوا فهمتوا هذا الدرس واستوعبتوه. ان شاء الله يكون ان شاء الله يكون جاكم ساهل، وكما قال لك الواحد عرفنا نبلغوا لكم هذا الدرس. وش نقول لكم اخوتي، نتلاقاو في درس واحد اخر ان شاء الله في الايام القادمه قليله ان شاء الله، ونبقاو توجور تحت امركم. واي حاجه طلقوا خلوها لي في التعليقات، سواء هنا على في اليوتيوب ولا على المجموعه في الفيسبوك ولا على الصفحه. وفي الاخير واش نقول لكم، ان اصبت فهذا توفيق من الله، وان اخطات فمن نفسي ومن الشيطان، واستغفر الله غفور رحيم. وخير ما نختم به الكلام سبحان الله وبحمدك استغفرك واتوب اليك، اشهد ان لا اله الا انت، واشهد ان محمدا عبدك ورسولك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. وسبحان ربك رب العزه عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.